البنات اليوم غادي ندير معكم واحد الكيكه رائعه بالتفاح وبالقرقاع اي عين الجمل ومكونات اخرى مرافقه لها. كتجي لذيذه ورائعه وخفيفه وببيضتين فقط. ان شاء الله الى عجبتكم الوصفه وصلوا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات وتقاسموا الوصفه مع الاهل والاحباب لتعم الفائده، وشكرا لكم جزيل الشكر، وفضلا وليس امرا اشتراك. راه كتجي رائعه هاد الكيكه هادي، ما نقول لكمش غير جربوها ما تندموش صدقوني. ونخليكم ندوزو لطريقه تحضير هاد الكيكه والمقادير اللي هو فرجه ممتعه. والان غادي نبداو بالطريقه والمكونات اللي هي بسيطه ديال هاد الكاطو او هاد الكيك ديال التفاح والقرقاع او ما يعرف بعين الجمل. غادي نبداو على بركه الله بالمقادير. عندي هنا 300 غرام ديال الدقيق الخاص بالحلويات، الدقيق الابيض. انا خديت 300 غرام للاحتياط فقط، هي عاده كتاخذ 250 غرام، حنا ضفنا ربما على حسب الدقيق اللي كيشرب ولا. عندي كاس سكر حبيبات اي سكر سنيده، عندي هنا كاس الا ربع اي 100 غرام. هنا عندي كاس الا ربع ديال الزيت. عندي كاس حليب مملوء ومعادل 150 غرام. عندي بيضتين، هاد الكيكه كتاخذ بيضتين، هي اقتصاديه وكتجي رائعه. عندي سكر الفانيلا، ساشي دو سكر، هاد السكر الفانيلا. عندي خميره الحلويات اي معادل 11 غرام. عندي الملح، رشه ملح. هادو بالنسبه للخليط ديال الكيكه. العناصر اللي غنضيفوها، عندي ملعقه كبيره من السكر الاسمر اي ما يعرف بالكاسوناد. عندي القرقاع اللي هو عين الجمل 60 غرام. وانتم يمكنكم تعوضوه باللوز بإفيلي بالكوك اللي بغيتو، ولكن التفاح مع القرقاع كيعطي واحد المذاق رائع للكيكه ديالنا. عندي العنب المجفف اللي سبق لي وحطيته في المزهر، خليته واحد 15 دقيقه الى 20 دقيقه، صفيته من بعد خديته. عندي القرفه، رشه ديال القرفه شويه، تكون معلقه كبيره اللي كتعجبو القرفه، اللي ما كتعجبوش ما يضيفهاش نهائيا. وعندي تفاحتين صغيره الحجم، ولا بغيتو نتوما ديروا تفاحه كبيره. وعندي واحد نصف ليمونه حامضه اللي غنعصرها على التفاح باش ما يتكحالش لينا. Donc les ingrédients pour ce gâteau, c'est 300 g de farine, T45, 100 g de sucre, 100 ml d'huile de table, 150 g du lait, pincée de sel, sachet de levure chimique, sucre vanillé, sachet, 2 œufs. Les autres ingrédients, 2 pommes, de petites pommes, une cuillère à soupe de sucre brun cassonade, du noix cassé en petits morceaux, vous pouvez la hacher si vous voulez. Et puis il y a des raisins secs que j'ai essayé de les tremper dans fleur d'oranger et après je les ai goûtés, voilà. Et cannelle si vous souhaitez, sinon vous n'avez pas besoin. Voilà, maintenant à l'attaque. غادي نبداو على بركة الله. دونك on va prendre les œufs d'abord. غادي نهرسو البيضات ديالنا، بسم الله.
غير بجوج بيضات. غادي نضيفو رشه ملح باش تهرس لينا داك. دونك on a mis 2 œufs avec une pincée de sel. وغادي نضيفو السكر. فوالا غادي نضيفو السكر وغادي نبداو الان نطربو. يا بسم الله. والان بعد ما طربنا البيض والسكر بانين ملي كيولي لنا بهذا الشكل، كنضيفو الزيت شويه بشويه وكنبداو نطربو. غادي نكملو غير بالطراب اليدوي بالفوي. غادي نجيبو الفوي ديالنا وبدا نضيفو الدقيق. دابا غادي نبداو نضيفو الدقيق شيئا فشيئا. هنا وحنا غير شويه بشويه، ما خصهاش تجينا خفيفه. الكاطو الكيك خصو يكون ما يكونش خفيف بزاف الخليط ديالو، لانه يقدر يتنفخ في الفران ويهبط. خصو يكون ثقيل شويه، خصوصا اننا غادي ندمجو فيه هاد العناصر هادو، التفاح donc on incorpore la farine petit à petit jusqu'à ce qu'on obtient la texture qu'on cherche, que ça soit pas trop liquide ni trop épais non plus, hein. Avant d'oublier la levure, c'est très important. Voilà. Un petit peu. Voilà. الان غنكتفي بهاد الكيكه ديالنا. دابا ها اللي بقى لي من الدقيق، بقى لي تقريبا شي 20 غرام، يعني هزات لي 280 غرام ديال الدقيق. نورمالمون بعد المرات بالدقيق واحد اخر كتاخذ ليا 250. دونك الكيك ديالنا الخليط خصو يكون هكا، لاننا غادي ندمجو فيه التفاح والمكونات المرافقه باش ما يتقليناش بزاف وباش ما يكونش عاود خفيف بزاف. فوالا سي كوم سا لا بات دويت كوم سا. فوالا فوالا لا بات هي هادي. دابا غادي نجيبو المول اللي غادي يدخل الفرن، وغادي نهزو يدينا فوق هكا. خصني ندير معكم ها باش تشوفوا. شفتوا الخليط؟ vous avez vu
C'est comme ça. La pâte doit être comme ça. Donc, on va mettre tout dans notre moule et on va la réserver le temps qu'on fait deuxième couche. Voilà, ça c'est bon. غادي نحتفظوا بهاد ديالنا جانبا. غادي ناخدو غادي نقشروا التفاحات ديالنا. بسم الله. بعد ما غسلناهم بيان سور. غادي نعصر عليهم الحامض باش ما يكحاليناش. On va essayer de faire du citron, du jus de citron pour que ça noircit pas. Voilà. ونبداو بسم الله. والان بعد ما حكينا داك التفاح ديالنا غادي نضيفوا له الكركاع. Donc, quand on a fini de râper les pommes, on a essayé de les égoutter pour se débarrasser de l'eau, pour ne pas pourrir le cake quand même. Donc, on a rajouté des noix, des raisins secs, غادي نضيفوا الزبيب أو العنب المجفف, le sucre, la cassonade ou bien sucre brun, غادي نضيفوا السكر أسمر ورشه ملح, رشه القرفه. نتوما ديروا على حساب الذوق. درت تقريبا une petite cuillère à café de cannelle. غادي نضيف الشوكولات حبيبات, لي بيبيت دو شوكولا نوار. هذا فاكولتاتيف اللي بغا. انا بغيت نضيف شويه. فوالا. Et on va mélanger tout ça. غنخلطوا هاد العناصر اللي خديناها هما. شوفوا مزيان. خلطنا الكركاع مع الزبيب اللي هو العنب المجفف وعين الجمل مع ملعقه كبيره من السكر الاسمر, ويمكن لكم تعوضوه بالسكر الابيض, ما كاين حتى شي اشكال. شويه القرفه, معلقه صغيره قرفه, والتفاح اللي بشرناه. Donc on a mélangé tous les ingrédients ici et avec des pépites au chocolat aussi. انا ضفت حبيبات الشوكولات اللي بغى يضيفهم واللي ما بغاش ما كاين حتى مشكل. فوالا. دابا غادي نجيب المول ديالي وغادي نوزع et je vais étaler tout ce qu'on a mélangé ici. Ça sent bon. عرفتي الله على رائحه هنايا, ريحه التفاح مع القرفه. قلنا on va mettre au four qui est déjà allumé à 180 degrés. On fait le moule au milieu et on allume juste le bas pour le four électrique. Et quand ça se gonfle comme il faut pas ouvrir le four. Il faut attendre au moins 30 minutes. Vous allez voir, c'est un délice. عرفتي كتجي رائعه. غادي ندخلوها للفرن اللي شعلته على 150 درجه, الفرن الكهربائي. وغادي نشعلو, نديروها في الوسط الفرن, نشعلو غير من التحت, ومني تنفخ يعني ويضاعف في الحجم ديالها ديك الساعات نعرفوها راه طابت, عاد نشعلو من الفوق.
ومن بعد نرجع معكم. بعد ما خرجنا الكاطو ديالنا، ها هو الكاطو كيجي رائع. فوالا لو بو كاطو سا سون بون، مع هذوك المكونات الاضافات اللي ضفنا على الخليط ديال الكيك، ولا اروع. كيعطي واحد القرمشه. انا حاولت نزينوه بالكراميل، زينوه باي حاجه، ولا تخليه غير هكاك. هو اصلا رائع بلا ما تضيفوا ليه حتى شي اضافات. انا ضفت شوكولا بلون غير هكا بطريقه عشوائيه. J'ai essayé de décorer avec du chocolat blanc. Vous pouvez faire du caramel, chocolat noir, comme vous voulez. أنا زينته بهذه الطريقة. هانتوما إلا عجبتكم الوصفة ما عليكم إلا تجربوها، صدقوني ما غاديش تندموا، لأنها سهلة واقتصادية وفيها 2 بيضات، وتقضيو باللي كاين. تعوضوا الكركاع باللوز إيفيلي، تعوضوه بالكوك، عوضوه باش ما بغيتو. المهم راه كتجي واحد الكيكة التفاح كيعطيها واحد المذاق رائع رائع رائع.